العلاقات الزوجيه ما بين الازواج، وهي مشكله الشخير او الصوت اثناء النوم. الحقيقه المشكله دي بتحصل اثناء النوم، وطبعا بيبقى الشخص مش مدرك تماما ان هو بيطلع صوت وهو نايم. ولو كمان الزوج والزوجه الاثنين عندهم نفس المشكله، فتخيلوا السيمفونيه اللي بتبقى شغاله بالليل والناس مش عارفه تنام. فاكيد دي مشكله كبيره جدا، ومحتاج ان احنا فعلا نتكلم فيها ونعرف اسباب الشخير. ايه السبب اللي ادى لوجود هذا الصوت العالي اثناء النوم؟ هل في مشاكل في الانف مثلا، انسداد في الانف، او مشاكل في الجيوب الانفيه، ولا في بعض المشاكل او التغيرات التانية اللي ممكن تؤدي لمشكله الشخير؟ فاذا المشكله لازم نتكلم فيها. كمان الصداع ناس كتير جدا عايشه بالصداع، يعني عايشه حياتها 3/4 حياتها صداع. بيروح الشغل دايما تلاقيه على طول كوبايه الشاي او كوبايه القهوه بتاعت الصبح عشان يبتدي يفوق شويه ويبتدي نقلل عنده نسبه الصداع. طبعا المسكنات وما اكثرها موجوده في كل يعني شنطنا، وطبعا دي حاجه بتاثر بشكل كبير جدا على الكلى والكبد. لكن الصداع وانواعه واشكاله، وايه هو الصداع النصفي وايه هو الصداع الكلي، مشاكل كتير النهارده حابين نتكلم مع ضيفي اللي مشرفني النهارده في قناه صحتي، استاذ الدكتور جرجس وهبه، استشاري الانف والاذن والحنجره. اهلا وسهلا بيكي يا دكتور. اهلا بحضرتك، نورنا في قناه صحتي. متشكر خالص، واهلا دكتور. يعني موضوعنا النهارده او الموضوعين اللي احنا بنتكلم فيهم الحقيقه موضوعين مهمين جدا. طبعا مفيش بيت بيخلو، مش هقول مفيش بيت، يعني نسبه كبيره من البيوت بالظبط مش بتخلو من مشكله الشخير ومشكله صحيح. الصداع. صحيح. كلمني عن مشكله الشخير والاسباب اللي بتؤدي لمشكلته. تمام. الشخير بمعناه هو عباره عن اصدار صوت اثناء النفس، اثناء الهواء ما هو رايح وجاي بيحصل يصدر صوت معين، مش الصوت الناعم بتاع النفس البسيط. الصوت دون جاي نتيجه لضيق في الممرات الهوائيه على المستوى العلوي من الجهاز التنفسي اللي يشمل الانف والبلعوم الانفي والبلعوم الحلقي. الثلاث اماكن دول الحقيقه هم اللي بيتسببوا في قفله الممر الهوائي جزئيا، وبالتالي يصدر هذا الصوت. لما بننفخ هواء في انبوبه رخوه غير لما ننفخ هواء في انبوبه صلبه، ده بيخلي الممر الهواء في انبوبه رخوه يتهز فيصدر الصوت. لما يصدر الصوت ده هو اثناء النوم بتبقى الدنيا اكتر، فده بنسميه الشخير. ده المعنى بتاع المفهوم بتاع الشخير. احنا قلنا في اسباب انفيه واسباب في البلعوم الانفي والفمي. الاسباب الانفيه اقل بكتير قوي من اسباب في البلعوم الحلقي او البلعوم الفمي. الفكره في الاسباب الانفيه قليله بس تشمل كتير، يعني لحميات تضخم في غضاريف الانف ماشي اللي هي نتيجه الحساسيه، انعواج حاجز انفي، كل الحاجات دي بتخلي ممر الهواء يضيق جزئيا، فبالتالي يصدر الهواء اثناء مروره صوت. الاسباب هنا مش كتير قوي. في الاطفال الاسباب قد تكون برضو في حساسيه عندهم وتعمل الصوت ده، وقد يكون في لحميه لخلف الانف. لحميه خلف الانف مع وجود لوستين كبار ده في الاطفال بيعمل برضو الشخير. لانها انسجه رخوه والهواء بيعدي عليها بيهزها وبتضيق الممر الهوائي نسبيا فتعمل الصوت ده. الاسباب الانفيه في الكبار اقل بكتير قوي من الاسباب الحلقيه. الاسباب الحلقيه اللي بتحصل على مستوى البلعوم الفمي هي اكتر الاسباب شيوعا في الكبار، خصوصا السمان. يعني برضو احد اسباب دايما معظم الناس السمينه طبعا دايما عندها مشكله طبعا ممر الهواء برضو ما هو كل حته بيترسب فيها دهون عنده. ممر الهواء بيضيق برضو نسبيا، وهو نسيج رخو يعدي الهواء ويتخبط برضه في النسيج الرخوي اللي مضايق الممر فيحدث هذا الصوت المسمى بالشخير. النوع ده اللي هو السمين ده او الاوبيز، لو قلنا له خس بشكل ذو قيمه وخس ونجح انه يخس، هيبقى الامور زي الفل. يعني هيروح الشخير تماما لو خس وصل لوزنه المثالي. يعني معظمهم بيبقوا اوفر ويت ب 40 واحيانا 50 و60 كيلو، طبعا كتير. ديفنتلي ده لازم يشخر. وقت ما تنجح نصيحتنا معاه او يعني ينجح نظام رجيم او غذائي معين ويخس القيمه الاعلى من وزنه المثالي، يرجع تاني نفسه يبقى طبيعي جدا وزي الفل والحل يبقى تمام. بس طبعا يتمكن
من انقاص الوزن. الاسباب بقى الثانيه ممكن يكون واحد مش سمين لكن عنده تغيير شويه في التركيب التشريحي بتاع مكان البلعوم الحلقي او البلعوم الفمي. البلعوم الفمي ده هو عباره عن ممر هواء، هو جنب انه ممر طعام هو ممر هواء برضه. فاحنا بنتكلم دلوقتي بصدد انه ممر هواء، الهواء بيعدي من الانف عليه على الحنجره على الرئه. فالحته بتاعه البلعوم الحلقي ملهاش هيكل صلب، يعني الانف فيها هيكل صلب، عظم وغضاريف، هيكل صلب. فالهواء يعدي ما يخبطش قوي في نسيج رخو، مش هيديني يعني. عشان كده الاسباب الانفيه اقل شيوعا من الاسباب الحلقيه. بالظبط. الاسباب الحلقيه زي ما احنا قلنا كلها نسيج رخو غير مدعومه ب هيكل صلب حواليها، فبالتالي تبقى قابله للكولابس، للانهيار. يعني قابله انها تضيق، ما هو رخو، نسيج رخو قابل ان هو يضيق او يوسع، لان ما فيش عظم حاكمه يحكم القطر بتاعه ويثبته. ما فيش في المنطقه الوحيده اللي هي في الممرات الهوائيه اللي ما فيهاش هيكل صلب غضروفي او عظمي ويحافظ على الوسع بتاعها هو البلعوم الحلقي او البلعوم الفمي. ملوش سبورت، ملوش حاجه تسنده وتخليه مفتوح دايما. تمام. دلوقتي بقى التركيب التشريحي بتاع النسيج الرخو ده هو ده اللي بيؤدي لي للشخير. يعني عندي نسيج رخو تفاوتي بقى. في واحد عنده مثلا سقف الحلق ده واللهاء هو جزء من ممر الهواء او ده الجدار الامامي بتاع المنطقه دي. الجزء ده لو رخو ومتدلي، وده موجود في بعض الناس من غير ما يكونوا سمان، عنده تدلي في سقف الحلق وتدلي في اللهاء معاه. الهواء اساسا هيعدي من الانف فوق هذا الفلور او هذا الارضيه بتاعه الانف اللي هي تعتبر السقف بتاع الفم. فالهواء يعدي يخبط ويهزه فيعمل الصوت. اللهاء نفس الحكايه. وجود لوستين كبار، يعني احيانا برضه بنلاقي في السن الكبير لوز كبيره ما اتعملتش، وكتير مننا ما عملوش اللوز. فالنسيج الرخو بتاع اللوستين برضه بيقع في نفس المنطقه بتاعت ممر الهواء على مستوى البلعوم الفمي. فبرضه ده نسيج اولا بيخنق ممر الهواء، بيخليه يصدر صوت لوحده، وثانيا هو رخو يتهز اثناء مرور الهواء عليه. يعني اللوز فبالتالي احد الاسباب، من احد اسباب برضه طبعا طبعا. لكن لو شالوا اللوز ممكن تبقى نسبه الشخير بتقل. في الافراد العاديين هم مش سمان ومش هنطلب منهم يخسوا لانهم ما عندهمش اوفر ويت. عمليه استئصال اللوستيه هي العمليه اللي بتاعت الشخير اللي على مستوى لما يكون الاسباب حلقيه او على مستوى البلعوم الفمي. فيها عمليه شويه فيها بتستأصل فيها اللوستين وبيستأصل فيها جزء كبير من سقف الحلق الرخو مع اللهاء. ما هم دول اللي بتهز، هو ده النسيج الرخو اللي في المنطقه دي اللي بتهز والمسبب لي للشخير. فبالتالي انا لو شلت كل ده هيصبح ممر الهواء واسع وغير قابل للانهيار. خلاص ما عنديش نسيج رخو تاني يتهز اثناء مرور الهواء عليه. فهيبقى البلعوم الفمي او الممر الهواء على مستوى البلعوم الفمي واسع وما فيهوش نسيج رخو يتهز اثناء مرور الهواء. فبالتالي هو ده علاج مشكله الشخير في الكبار ان ما لم يكن طبعا سمين وما عنديش اي وسائل تانية. فبقول له انت محتاج عمليه، هتحتاج عمليه جراحيه لتوسيع ممر الهواء على مستوى البلعوم الفمي. اللحميه برضه يا دكتور ولا ممكن نستأصل اللوز بس؟ لا هو في الاطفال الاثنين مع بعض. في الاطفال طبعا ان وجدت اللحميه ده احنا ساعات بنعمل لحميه لوحدها. يعني تكون اللوز في الاطفال، انا بتكلم في الاطفال ما بتكونش مزعجه، لكن اللحميه ازعاجها في قفل ممر الهواء، ازعاجها مش في التهابها المتكرر زي اللوستين والخوف من حمى روماتيزميه او كده، لكن هي بتبقى كبيره فبتقفل ممر. نموها وكبرها هو ده اللي احنا مش حابينه في الاطفال، لان الاكسجين اللي داخل جسمه اثناء ساعات نومه بيقل، ما بياخدوش. بيقل طبعا. مشكله بقى في المخ، تطور المخ ونمو المخ بشكله الطبيعي بالظبط كده ما بيبقاش بالشكل المثالي زي واحد ما عندوش لحميه. فلازم تستأصل في الاطفال اذا كانت كبيره وقفلالي ممر الهواء ده، يعني ما فيهوش اي فصال. طيب هناخد اتصال تليفوني ونرجع مره ثانيه نكمل اسباب الشخير. معانا اتصال. الو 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 مساء الخير. الو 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 صباح الخير. صباح الخير، عاملين ايه؟ الو الو ايوه اتفضلي. ممكن كلمة الدكتور؟ اتفضلي دكتور جرجس. اتفضلي. ازيك يا دكتور؟ اهلا يا فندم، اهلا بيك.
لو سمحت، عندي بنتي عندها حساسية في الأنف 10 سنين. بس هي بدنا تنام بتبقى فاتحة بقها كده، تمام. وأحيانا لما تنخط كده نلقى حتة دم صغنونة كده. لما تنف نلقى فيه حتة دم كده. كل ما نروح للدكتور يديها علاج الحساسية مدة شهر وبس كده، برضه تمام. قاعدة زي ما هي. تمام، حاضر. حاجه بس عملنا لها تحليل دم، طلع الصفائح 55. قليله جدا طبعا. ودي من الحاجات اللي بتمنع اجراء العمليه ولو مؤقتا لحد ما يتم العلاج. وهل الصفائح موجوده على طول بالنسبه دي ولا بتتغير؟ لا، هو الدكتور عطاها كورتيزون فارتفعت وبعدين انخفضت تاني. لا بس تتابعيها بقى مع دكتور بس امراض الدم. او الصداع دايما على طول الصداع. قد يكون من الحساسيه، لكن عايزك تتابعي كويس قوي الصفائح وعدها ده مع دكتور امراض الدم. طب معلش يا دكتور، هنتكلم، انا هرد عليك على سؤالك. ما ينفعش دكتور الاطفال؟ لا، في متخصصين في امراض الدم والافضل انك تتابع معاهم. طب لو سمحت يا دكتور، هي الصفائح دي يعني ممكن ترتفع مع ياخدوا علاج ويتابعوهم بتوع امراض الدم. طب والحساسيه معلش يا دكتور؟ هنتكلم بقى في المشكله بالنسبه لنا احنا كأنف واذن. انا هجاوبك حاضر في مشكله الحساسيه او اسباب معلش يعني الحساسيه دي هتمشي بعد فتره ولا هتقعد على طول؟ ما انا في الكلام هجاوب حضرتك ما تقلقيش باذن الله. السلام عليكم. شكرا لك. اتفضلي. طيب، عندها حساسيه، عندها 10 سنين وحساسيه الانف، ولما بتنف بيطلع بعض قطرات دم. تمام. مش مزعجه قوي حته الدم اللي بيحصل، لازم تعرف يعني وتبقى مطمنه. هو مش الشرايين اللي بتنفجر مع الحزق او مع النف بعنف شويه. قد يحدث في مريض الحساسيه لان عنده الاوعيه الدمويه هشه، ما هياش هيلثي زي واحد ما عندوش، ضروري يعني. فاحيانا اثناء الحزق او النف بصوره عنيفه شويه ممكن يفرقع لي كام شعيره كده وتنزل مع النخاط وتبقى الشكل مدمم يعني. مش مزعجه قوي. لكن هنا الحساسيه ان كانت بقى يعني طفله عندها حساسيه، فالحساسيه بتضخم غضاريف الانف زي ما قلنا وكل الغشاء المخاطي المبطن لتجويف الانفي. فلما الغشاء المخاطي ده يورم وغضاريفه تورم بيبقى على حساب ممر الهواء. وده السبب اللي قلناه في الاول، ان هو ضيق ممر الهواء نتيجه لخلل في الاغشيه المخاطيه. ولكن انا بس يعني هي 10 سنين، انا عايزها بس تعمل اشعه، يعني تعمل اشعه. مش من الضروره بس الحساسيه هي اللي تكون مسؤوله، ان 10 سنين ما اقدرش اتدخل له جراحيا. احنا بندي لهم علاج وقد يشمله الكورتيزون الموضعي، يعني ببخاخ في الانف عشان يقلل الحساسيه. هو حاجه مضاد الحساسيه بشكل موضعي كويسه جدا وفعاله جدا، ومضاد الالتهابات اللي احنا بنعتبر برضه الحساسيه هو مرض التهاب مزمن. فالعلاج الطبي هي بتقول ان هو فشل العلاج الطبي، وكل ما بتاخده ما بتستجيبش يعني. فانا عايزها بس تعمل اشعه على البلعوم الانفي ونشوف الجزء الخلفي من الانف. بالنسبه لطفل 10 سنين قد يكون في هناك لحميه، واللحميه التعامل معاها سهل جدا ويستريح الطفل تماما من شكوته. فهي بس مش ما ذكرتش انها عملت اشعه ولا حاجه. بغض النظر هي يعني يا ريت تعمل اشعه على البلعوم الانفي، يعني تقول بتاع الاشعه كده عايز اعمل اشعه على اللحميه بتاعت الاطفال. هو عارف المنظر بيجي ازاي ويصورها. والله لقينا حاجه في البلعوم الانفي، لقينا اللحميه لابد انها تستأصل لان خلاص هي قطعا السبب في الشخير. ما لقيناش، هنعالج الحساسيه بشكل مكثف ومع نموها ممكن ده يتظبط. الحساسيه بتتظبط خالص مع نمو الاطفال، وقد يكون في برضه تغيير في التركيب التشريحي مع النمو. برضه الغضاريف الانف والحاجات دي بترجع لطبيعتها في وقت ما او ما ترجعش، يعني او ما ترجعش. عند سن 17 سنه احنا ممكن نتدخل اذا ظلت الاسباب دي موجوده. تمام. لكن هو في الوقت الحالي تعالج الحساسيه كويس ونبص على مكان اللحميه اذا كانت هناك لحميه خلف الانف، وقد تستمر في الاطفال 10 و12 و13 و14 سنه بشكل غير عادي. يعني هو بيبقى طبيعي انها بتضمر بعد 8 9 سنين وتختفي تماما وكانها لم تخلق من اساسه، ولكن قد تظل في بعض الافراد. يا دكتور نتيجه مناعتها الضعيفه دي برضه واضح ان هي ما هو الصفائح عندها قليله، تحليل الدم بتاعها مش لطيف. لا، هو قله الصفائح مش معناها انها ضعيفه او ما بتاكلش او وات ايفر من الحاجات دي. لا، قله الصفائح ده مرض في الدم.
زيه زي زياده عدد كرات الدم البيضاء في حالات اللوكيميا، زي زياده في عدد كرات الدم الحمراء او قلتهم، يعني هما بيزيدوا ويقلوا. وساعات بيبقى شكل فردي الصفائح بتقل، يتم التعامل معاه عن طريق الدم، وده ملوش دعوه بالغذاء الحقيقي ملوش علاقه بالغذاء مطلقا، لا. لكن هنا بقى اللحميه دي ان وجدت لازم تستأصل. حساسيه في الانف لابد انها تعالج، وتعالج كويس جدا وبشكل مكثف، وعلاج ما جابش نتيجه احنا بنغير في بدائل كتير قوي نقدر نعالج بيها حساسيه الانف الى ان تزول ان شاء الله. طبعا مع العلاج اللي هو ده في بدائل كتير قوي، او ان احنا مع نموها زي ما بقول لحضرتك الامور قد تختفي ذاتيا ان شاء الله. ده بالنسبه للطفل بقى. فقلنا برضو من ضمن اسبابه هو وجود اللحميه اللي خلف الانف. دي اللحميه خلف الانف دي برضو من الاسباب الشخيره عند الطفل. والكبار ما عندهمش لحميه؟ الكبار قد يتكون فيهم لحميات، بس لحميات مخاطيه، مش النسيج اللحميه اللي في الطفل هو نسيج لمفاوي زيه زي اللوستين اللي على جانبي حاجه محترمه، نسيج لمفاوي كده يتميز بنفس التركيب، ولكن ملوش غطاء كبسولي يعني يفصله عن الجدار الخلفي. هو ده الفرق بين اللحميتين. لحميه الكبار هي نسيج مخاطي نمو في الاغشيه المخاطيه، وتدلت من الجيوب او تدلت من الانف، وعمليه اللحميات دي بيتم التعامل معاها بالمنظار بشكل تاني خالص غير لحميه الطفل. طيب هناخد الاتصال ده ونرجع لكيفيه استئصال اللحميه والجديد في المجال ده. تمام. معانا اتصال. الو اتفضلي. الو صباح الخير. اتفضل. ايوه السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. اهلا وسهلا. اتفضل. صدقك انا عندي 71 سنه وحسيت بدوخان ودوران مع صداع شديد، ومفيش اي نتيجه من العلاجات اللي خدتها. وطبعا الدكتور يكتب لي حقن ويكتب لي مسكنات ومفيش اي نتيجه. فمش عارف يعني سعادتك، وخصوصا انا عايز ارجع. بقالك كام سنه بتتعالج من الدوار ده؟ الدوار لا ده لسه ما بدأش معايا الا من شهور بس. تمام. وقبل كده كان في ايه؟ قبل كده كان عندي زي قصور في الشريان التاجي، وكنت باخد علاج. انما لا ضغط ولا سكر، ما عنديش حاجه خالص من الحاجات دي. الحمد لله. تمام. بس تمام. في وش مصاحب للدوار اللي بيجي لك، في وش في ودنك وبقى عايز ترجع. تمام. هي كل الدايره دي مرتبطه ببعض. والسمع اخباره ايه؟ السمع يعني مظبوط تمام، مفيش حاجه يعني. جميل جميل خالص. يعني انت مشكلتك الدوار اللي بدأت من كام شهر بس؟ يعني الدكتور من اسبوع كاتب لي علاج بكبسول صداع وللدوار وبرشام وقرص كده تحت اللسان باخده. وبعدين فطبعا عايز اخد راي سعادتك في الموضوع ده. طيب يعني انت بقالك شهر بس خدت بعض العلاجات وما استجابتش معاك؟ لا ما استجابتش سعادتك. خدت كام نوع من العلاج؟ خدت 4 انواع. تمام. قرص تحت اللسان اللي هو فيتامين ب 12 وحقن 4 نوع من الحقن يعني، بس مش فاكر اسمه يعني. واخد بال حضرتك؟ وقراص. طيب. قراص بعد الغداء وقرص بعد مرتين في اليوم. طيب بعد ساعة كده اتصل بالمحطة وخد رقم تليفوني وانا هتواصل معاك بإذن الله. طيب. وهجاوبك برضو دلوقتي، برضو هنتكلم في مشكلة الدوار دي. ألف سلامة على حضرتك. ألف سلامة. يديك الصحة. شكرا ليك. دي مشكلة تانية. احنا عايزين هناخد تفاصيل أكتر في مشكلة الدوار والصداع، لكن بس عايزين نتكلم في مشكلة اللحمية واستئصالها والجديد في استئصال اللحمية. هل دلوقتي المنظار بيحل الموضوع؟ هل بقى في المنظار الضوئي دايما حضرتك بتكلمنا عنه برضو عن أهميته في مجال الأنف والأذن والحنجرة؟ كلمني عن الوسائل المستحدثة. طبعا العلاجات طبعا دلوقتي ايسر على المريض نفسه. يعني احنا في اتجاهاتنا او اتجاه الطب بشكل عام للطرق الاقل غزو لجسم المريض اللي لا تغزوه بقوه. يعني بدل جرح بخش من خلال فتحه من فتحات الجسم الطبيعيه، اقدر لو كان الفرصه تسمح يبقى ده هيبقى اقل غزو. المنظار في الانف مفيش عمليات انف بتتم دلوقتي غير بالمنظار.
وما ابسط يعني خلاص الجروح بتاعت زمان كان زمان قوي من 50 60 سنه كان ممكن يفتحوا ده التجويف الانفي من بره بجرح ويبقى مشوه وكده. لكن من خلال المنظار بنخش لاي حته في تجويف الانف، اي مكان عايزينه في التجويف الانفي بنوصل بالمنظار، او نوصل لاي اصابه فيه او اي لحميات او اورام او حاجه بمنتهى البساطه. المنظار الانفي او المنظار الضوئي للانف هو ده اللي بيحل لنا المشكله خالص. طبعا وجود لحميات داخل الانف بيتم استئصالها عن طريق المنظار الضوئي او بداخل الجيوب الانفيه. الجيوب عباره عن تجاويف عظميه داخل عظام الوجه او عظام الجمجمه بشكل عام، وبنخش لها برضو بنفتحها من خلال فتحاتها الطبيعيه او بنزود الفتحات الطبيعيه بتاعتها، ونجيب كل ما بداخل الجيب، اذا كان لحميه اذا كان فطر اذا كانت اورام. سهل جدا التعامل معاها بالمنظار الضوئي بدون غزو قوي لجسم المريض. هو في طبعا غزو ولكن اقل شويه عنفا من الجرح اللي هيبقى في الوش او كده يعني. ده بالنسبه للحميات او نقدر نجيبها بالتقويم. الحاجز الانفي اللي قد يكون سبب في الشخير زي ما احنا قلنا برضو في بدايه الحلقه، بنقومه بالمنظار برضو، يعني من خلال المنظار الضوئي برضو بنوصل لاعمق جزء في الحاجز الانفي المعوج يعني، ونقدر نعدله او نشوف نعواج في الحاجز الانفي. بالظبط بيتم بالمنظار الضوئي برضو من خلال فتحه الانف. لو في تضخم في غضاريف الانف برضو احد اسباب الشخير، برضو بنخش بالمنظار الضوئي وتستأصل جزئيا طبعا، لانها من الغضاريف دي من الحاجات المفيده اللي احنا يعني ربنا خلقها للافاده التدفئه مليانه اوعيه دمويه، وتزود مساحه السطح كمان بتاع التجويف الانفي، فالهواء يمر على مساحه اكتر قبل ما يخش نسيج الرئه الرقيق اللي هو عايز الهواء يكون دافي ومنقى الى حد كبير. اكيد. معانا اتصال تاني. الو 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 السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. اهلا وسهلا. اتفضل. استشير الدكتور لو سمحت. اتفضل. طبعا دكتور كركس معاك. اتفضل. حضرتك انا عندي الجيوب الانفيه مقفوله باستمرار، وفي مراره كده في الحلق او طعم زي المعدن، حاجه زي المعدن. ده بالنسبه للحلق. بالنسبه للسمع في صفاره خفيفه كده بقى لها حوالي شهرين، وعملت قياس سمعي والدكتور قال لي ما فيش اي حاجه، وخدت علاج وما فيش اي نتيجه حضرتك. عملت ضغط اذن؟ نعم. جنب مقياس السمع احنا بنعمل ضغط اذن. لا انا عملت قياس سمعي حضرتك بس ما عملتش ضغط اذن. انت مناخيرك قلت بتشتكي من الانف بانسداد دائم؟ تمام. بقالك قد ايه بتشتكي يعني؟ والله كان لو في الشتاء بيبقى كتير باستمرار، وفي الصيف عادي، بس دلوقتي ابتدى يعني على طول، والطعم المعدن ده بقى مش مستطعم لاي اكل ولا اي حاجه. تمام. طيب يعني غالبا المشكله بتبقى حساسيه في الانف غالبا يعني، لان هو فترات البرد بيقول بتتسد، وفترات الصيف الجو فيها حلو بتبقى اهدى شويه، وده يمشي الحقيقه مع الحساسيه. يعني هي دي الشكوى الناس تجي لها الحساسيه في فصول الشتاء والربيع اكتر من الصيف. فهو غالبا طبعا احنا ما شفناش الحاله حساسيه، بس حساسيه علاجاتها كتير قوي، علاجاتها كتير جدا الطبيه يعني. وقد نصل العلاج جراحي ان فشلنا او اذا ما استجابش المريض للعلاجات الطبيه. فهو بس يفحص كويس ونعمل اشعاعات على الانف الجيوب الانفيه ونشوف سبب الانسداد ايه الدائم ده. لو كان حساسيه بتبقى غالبا معاها تضخم في غضاريف الانف، ودي ممكن تبقى سبب في انسداد دائم للانف او حاجز انفي. برضه حسب الاشعه وحسب الفحص هيقول لنا نعمل ايه، يا اما ندخل علاج طبي اللي هو بيقول انه خده ما استجابش ليه، ممكن نغيره يعني، ممكن نغير لان البدائل كتير قوي. وممكن لو فشلنا او لو هو ما استجابش للادويه المختلفه دي قد يحتاج الامور لعلاج جراحي. دي مشكله اشتكى منها، هو اشتكى بالطعم المعدن بقى. طعم المعدن. ده ايه سببه؟ الفكره في اي امراض الانف دايما مصحوبه بزياده في الغشاء المخاطي وفي افرازاته. الحساسيه تفرز غشاء مخاطي، هو ممكن يشعر يا اما بزياده كميته او بلزوجته وتديله الطعم ده اللي هو يعني بيوصف كأن في بلغم بالظبط، بالظبط كده. محشرجه في حلقه كده، وكل شويه عايز يبلع على غير المعتاد. يعني احنا كل شويه بنبلع ريقنا فلا شعور يعني، او بتبقى الووتري زي ما حضرتك ووتري ومعدلات مش ملفته لي انا. الطبيعي ان انا ابلع ريقي وحضرتك وكل الناس مش ملفته خالص لكن لما تزيد الكميه او اللزوجه
او يتغير طعمها نتيجه لمرض في الانف. على فكره في الانف تنزل على الحلقه تديله الطعم ده بمنتهى البساطه. لما تتغير كميتها او لزوجتها او طعمها، يبقى انا عندي حاجه لازم ابحثها. هو محتاج للامور اللي تتبحث برضو بشكل اكتر زي ما قلت. وبرضو لو يرجع للكنترول ياخد رقمي وانا هتكلم معاه وهقول له. طبعا احنا بنسعد بتواصل حضرتك مع الساده المشاهدين، ومعانا اتصال تاني. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله، اهلا وسهلا. لو سمحت انا كنت عايزه اكلم الدكتور واقول له ان انا عندي حساسيه في الجيوب الانفيه. اتفضلي دكتور. اتفضلي. انا يا دكتور عندي حساسيه في الجيوب الانفيه دي لاكتر من 4 سنين ونص. تمام. دايما مقفوله ودايما صداع وعينيا بتحمر، وعندي اللثه بتاعت اسناني دي بتبقى ورمه. اللثه عندك ملتهبه؟ يعني جربت كل العلاجات اللي في الدنيا جربتها بصراحه، بس ما فيش اي فايده يعني. عملتي اشعه على الانف الجيوب الانفيه؟ لا يا دكتور. طيب بصي، ما احنا بس انا كل اللي اروح له يقول لي حساسيه في الجيوب الانفيه. كويس. برضه نبحث سبب عدم قبولها للعلاج او عدم شفاها من خلال العلاج. ليه؟ ما انت هتروحي له تاني. عايزين نعمل اشعه مقطعيه بالكمبيوتر على الانف الجيوب الانفيه، نشوف قد يكون هناك سبب تشريح. انت بتشتكي من رشح وانسداد، مش كده؟ لا، انسداد دايما. انسداد دايما كمان. شتاء صيف. لا، ده يدفعني لان انا اطلب الاشعه. يعني انسداد ممكن يكون في حاجه سادة ممر الهواء. طبعا نشوف الممر الهواء ايه اللي طب سده. هي اسمها ايه يا دكتور لو سمحت الاشاعه؟ هي اسمها اشعه مقطعيه بالكمبيوتر على الانف والجيوب الانفيه. اشعه شكرا لحضرتك. مقطعيه على الجيوب الانفيه. بالظبط. وتواصلي معانا برضو ان شاء الله بعد كده وهنشوف الدنيا. طب هو الدنيا. حضرتك انا عايز اعرف مكانك بالظبط يا دكتور. لا خدي بس التليفون من الكنترول بعد شويه. خدي الرقم من تليفون شكرا الدكتور، وان شاء الله باذن الله يبقى في تواصل ما بينكم. شكرا لك. تمام. طيب ده بالنسبه لاستئصال اللحميه باشكالها المختلفه. تمام. وممكن يكون في اكتر من لحميه يا دكتور. طبعا. يعني ممكن فهي بتتميز بانها تكون متعدده. يعني غالبا هو في نوع واحد بس بيطلع من الجيب الوجني ويرمي لورا. برضه من ضمنهم يعني، لكن هي في معظم الاحيان خصوصا الناتجه عن الحساسيه هي المتعدده. يعني بلاقيها في اكتر من تجويف انفي. لا، لحميه الانف في الاطفال احنا اتفقنا هي لحميه النسيج الليمفاوي. دي اللي خلف الانف. تمام. ده ربنا خلقه عادي زي المسلم. حاجه موجوده. لازم يتولد بيها الطفل. وبرضه مفيده زي اللوز. ما اللوز عضو مفيد جدا. فاللحميه وجودها برضه في نطاقها الطبيعي مفيده جدا. بنقلق امتى او بتضايقنا لما تضايق الطفل وتسد نفسه وتسد ممر الهواء لفترات طويله. يعني برضه احنا ممكن نحاول معاه علاجات في بدايه الامر تكون ملتهبه فكبرت. لكن لما تظل لفترات طويله احنا عايزين تطور مخ يبقى كويس. زي ما احنا قلنا الاكسجين اللي داخل جسمه لازم يكون بمعدلاته المطلوبه لجسم الطفل عشان يديله الغذاء بتاع المخ، الاكسجين والجلوكوز. الجلوكوز هاخده من اي اكل بياكله. يعني اي اكل في جسمنا بناكله بيتحول في النهايه لجلوكوز يستفيد منه المخ. لكن الاكسجين ملوش ممر تاني غير ممر الانف والفم. اتقفل دول او اتقفلوا جزئيا. يعني ببقى اثناء نومه بالذات، اثناء النوم فلات او النوم بشكل مسطح، الجزء العلوي ده بيحتقن اكتر او ما بيبقاش الدرينج بتاع او الصرف بتاع الدم مش شغال مع الجرافيتي، مع الجاذبيه. لما بينام بيتعطل شويه فيحصل احتقان اكتر، فيتخنق ممر الهواء اكتر لان في احتقانات. فبالتالي اكسجينه هيقل اكتر اثناء النوم. ساعات نوم الطفل قد تمتد ل 12 ساعه. بالظبط. بالذات الاطفال حديثي الولاده طبعا. والاطفال الاربع 5 سنين برضه الحنفره بتاعت الانف. طبعا. دي نتيجه وجود اللحميه. قد يكون طبعا، قد يكون حسب الحال. فال 10 12 ساعه اللي بينامهم الطفل حتى اللي عنده 4 و5 و6 سنين، اذا ظل هذا الامر فهيبقى ممر الهواء فيه مشكله عندي ولازم ابحثه في الطفل بالذات واسرع من حله كمان. طبعا لانه بيأثر على تركيزه وعلى يتأثر على تركيزه، نومه نفسه ما بيبقاش كويس، فبيبقى نهاره ويقظته ما بتبقاش حلوه. صح. الحاجه الثانيه تأثيره على خلايا المخ ونموها بشكل طبيعي. الحاجه الثانيه نمو عظام الوجه بيتأثر لما الهواء ما يعديش في ممراته الطبيعيه عن طريق الانف ويتنفذ من بقه. ضغط الهواء وهو داخل بيغير لي شكل سقف الحلق، بيغير لي شكل السنان. طبعا. في تنفسه. يعني الموضوع اكبر من ان هو بالظبط. مجرد انسداد في الانف. مش مجرد انسداد في الانف، لا طبعا. ان هو بيأثر على المخ وبيأثر على شكل فك السنان، وسنانه بتبقى مش متظبطه خالص. بالظبط. ممكن نتيجه ان الطفل بقه بشكل بالظبط. الطفل هو بيتنفس بقى خلاص بقى من بقه خلاص. الطفل هو داخل عليك تقدري تشخصي. يعني الدكتور يقدر انف واذن من خلال خبرته يقدر اول ما الطفل يخش عليه يقول له انت عندك لحميه من خلال شكل وشه.
بيأثر على نمو مش لطيف. طبعا مش واضح بيتأثر إن في تماما إذا ظل هذا الانسداد لفترات طويلة. فلازم نتدخل مبكرا عشان الشكل، وعشان زي ما قلنا طبعا الأهم لكن في خلايا الكبار اللحميه ممكن تبقى اكتر من لحميه، نتيجه ان اللحميات بتاعت طبعا. الكبار شكلها مختلف، مش تجويف بقى. طبعا. هي بتبقى ليها شكل لا، اللحمية المخاطية حاجة زي عناقيد كده، وبتبقى متدلية ولونها ظاهره يا دكتور، بتبقى ظاهره في قد تظهر حلقيا طبعا بعد فحص الحلق. لو هي كتير قوي ساعات تتدلى من خلف الانف تظهر بالفم، نشوفها ممكن قوي. لو جالنا مريض في مراحل متاخره كان مهمل او ما كانش في دماغه، او يقول لك ده اللحميه مش مشكله، كتير قوي المرضى بيجوا في مراحل تكون سادت الدنيا خالص، وقد فعلا بعض الانواع منها تظهر من خلال فحص الفم او الحلق، نشوفه يبان قوي قوي. يبان. تمام. طيب العمليه الخاصه بالكبار هي نفس العمليه الخاصه بالصغيرين والمضاعفات؟ لان دايما اسمع ان سواء استئصال اللوز او اللحميه عند الكبار اسوأ بكتير من وهي عند طفل صغير. تمام. هنفرق بين اللحميتين اولا، لحميه الطفل ولحميه الكبير. لحميه الطفل زي ما قلنا هي نسيج لمفاوي، قد تستأصل بشكل فردي وقد تستأصل معاها اللوزتين. يعني ممكن نعمل عمليه لحميه لوحدها، في حاله عدم وجود مشاكل في اللوز بنسيبها، مش عامله له مشاكل فنستفيد بفايدتها. لكن اللحميه زي ما قلنا كبرت خلاص، انا مش عايز فايده منها، لانها خلاص هتبدا تسد ممر الهواء وهتزعج الطفل ده وقد تؤثر عليه بقيه حياته، فلازم نعملها مبكرا. نسيج الليمفاوي بتاع اللحميه خالص يختلف تماما عن نسيج المخاطي او اللحميات المخاطيه اللي في الكبير، ودي ليها طريقه استئصال ودي ليها طريقه استئصال. اللحميه في الاطفال قد ممكن نعملها برضو بالمنظار، يعني نوصل لها بالمنظار ونشيلها، لكن هو في طريقه تراديشنال شويه او قديمه وما زالت شغالين بيها، لانها بالحقيقه بتصاصل اللحميه بشكل جذري تقريبا، يعني اللي هي بالكيوريت او بالكحاته. يعني بتخش الكحاته دي من ورا سقف الحلق، وبتبقى دكتور بيضغطها قوي ضد سقف الحلق العظمي اللي ورا، وبيشيلها يعني زي الحلاقه كده، هو بيكحتها بالظبط كده، وبيخش تاني اذا ظل على جانبي المكان اللي هو عمله بخط المنتصف قد يكون في بقايا برضو يقدر يشيلها بنفس الصوره. فالطريقه دي احسن بكتير قوي من ان انا اجيبها بالمنظار واقعد انتش فيها، لان دي بتبقى ليها بقايا. ممكن طبعا يكوي جذورها في الاخر برضو بالمنظار، مكانها اللي كانت نايمه فيه يقعد يلسعه، بحيث دي عامل ايه، هيستفيد من حاجتين. هو نوع من الكي بس هي مش بيصير اللحميه بالكي، لا بيستأصلها الاول جراحيا بالكحاته، ثم يكوي المنطقه دي علشان ما تطلعش البيت بتاعها او سريرها اللي كانت قاعده فيه، يكويه، لان هي بتبقى معرضه تطلع تاني. وارد. هو الكي ده هستفيد منه بحاجتين، الاوعيه هقفلها، يعني الكي ده معروف من طرق هموت الخلايا وهموت الخلايا ان وجدت بالظبط كده. يعني اذا ظلت حاجه انا فشلت ان انا اكحتها، ما ساعات بيبقى اللحميه دي هي عباره عن كولكشن، عباره عن تجمع النسيج الليمفاوي. احيانا بيبقى ايه فوليكلز كده بتبقى ايزوليتد كده لوحدها، ممكن دي تكبر تاني. لما انا بقعد اكوي في بالعوم الانفي ده، انا بختار بقى بشوف الحاجات الفوليكلز الصغيره دي وبجيبها هي كمان، عشان ما يبقاش في فرصه لنموها تاني، وقد برضو بتتسبب في انسداد الانف مره تانية. فدي اللحميه في الاطفال انا بستأصلها عن طريق الكحاته دي وكي المكان اللي كانت قاعده فيه. لحميات المخاطيه في الكبار لا، موضوع تاني، ما ينفعلوش الكحاته دي خالص، ما ينفعلوش ابدا. الفكره انه بيحصل ان هو بيتم استئصاله زي ما قلنا بالمنظار من خلال فتحه الانف بالظبط. المنظار الضوئي ده بيخلي لي تجويف الانف منير خالص، وميض ضوئي بيبقى حلو جدا، انها غرفه مظلمه اصلا، وبقدر من خلال الوميض ده اشوف انا عايز اعمل ايه. بجيب اللحميات دي كلها بتستأصل بجفوت معينه، وجفوت باشكال مختلفه حسب مكانها فين، يعني حسب مكان اللحميات دي فين. حتى لو جوه الجيوب في جفوت معوجه وبتحود بتخش جوه الجيب عشان تجيب اي متبقي منها او تجيبها كلها على بعضها. دي طريقه استئصال اللحميات المخاطيه من خلال فتحه الانف. فدي حاجه، وبتاعه الاطفال حاجه تانية خالص. حسب يعني ده نسيج وده نسيج، وده ليه طريقه استئصال وده ليه طريقه استئصال. تمام.
نتكلم بقى في موضوع الصداع لانه مهم جدا وناس كتير بتتعرض للمشكله دي، وعايزين نتعرف على انواع الصداع يا دكتور. في صداع تمام. نصفي وفي صداع كلي وفي صداع عابر وفي صداع مزمن طبعا يعني اشكاله كتير جدا، بس ما طبعا بنبقاش عارفين نعمل ايه في كل نوع من الانواع دي. صحيح. الصداع بشكل عام، يعني صداع الدماغ ده اكتر من 90% من اسبابه بتبقى عوامل نفسيه. المريض بيبقى سليم تماما، سليم تماما، لا عنده جيوب انفيه ولا عنده حاجه في اسنانه ولا عنده حاجه في عينه ولا ضغطه عالي ولا واطي، لكنه ال 90% من الناس خصوصا المصريين عندهم الصداع ده نتيجه لاسباب نفسيه. اسباب بقى مشاكل، ضغط نفسي، حاجات كتير قوي. الشاي بتاعت الصبح بيصدع وارد. ما هو نفسي، هو خلاص اعتاد ياخد كوبايه الشاي بتاعت الصبح ما خدهاش. هيبقى عنده عمال يفكر فيها، تفكيره نفسه في كوبايه الشاي مش بتاثيرها الفعلي بتاع الماده بتاعتها، تفكيره في كوبايه الشاي اللي ما شربهاش ده يصدعه لوحده. فالفكره ده 90% من الاسباب. لو اتكلمنا عن 10% المتبقيه برضو كتير، يعني 10% نسبه مش قليله. ارتفاع وانخفاض الضغط احد الاسباب المهمه جدا اللي لازم نستبعده او نؤكده قبل ما نفحص اي حاجه، قبل ما نقول له لو هو ما عندوش اي شكوات، يعني مجرد صداع بنقيس له الضغط. قد نؤكد ان هو عنده في حاجه في الضغط نتعامل معاها عالي او واطي ويتم التعامل معاه، وقد يكون ده سبب الاوحد ونقول له شكرا وخلاص والعلاج يتم ببساطه. يبقى في بدايه الامر لازم اقيس الضغط، استبعد وجود حاجه في ضغط الدم. الحاجة الثانية في أسباب أنفية طبعا وجيوب أنفية، في أسباب في السنان، في أسباب في الأذن، في أسباب في العين، في أسباب في المخ. كل دي أسباب تعمل لي صداع. بالنسبة لأسباب الأنف والأذن دي اللي هنتكلم فيها طبعا. أسباب الأنف والأذن زي ما قلنا التهابات الجيوب الأنفية، التهابات الأنف مهمة، دي أهم أسباب عندنا. التهابات الأذن برضه بتعمل لنا صداع. حساسية الأنف والجيوب الأنفية هي الأكثر شيوعا في الناس. حوالي 30% من شعوب العالم عندهم حساسية. مش كله طبعا بيشتكي، انما في حساسيه بنتعايش معاها وفي حساسيه جدا مزعجه بالظبط كده. الاغلب الاعم من حساسيات الانف بيتم التعايش مع المريض، ساعات ما بيبقاش حاسس انه عنده حاجه، واحنا بنشوفها بالصدفه لما بيكون جاي يكشف على ودنه او جاي عنده شكوى من ودنه، واحنا بالصدفه بنشوف مناخيره، لازم هنفحص مناخيره او نفحص 3 اجزاء بتوعنا حتى لو شكوته في مكان واحد، وبنلاقي شكل النسيج مميز قوي. يعني شكل نسيج الحساسيه الانف او المريض اللي عنده حساسيه مميز، شكله مميز جدا. انا ممكن ما اقولوش ان عنده حساسيه طالما ما بيشتكيش، طالما نفسه رايح جاي، طالما ما عندوش رشح، طالما ما عندوش انسداد، بيشم كويس، ما فكروش بحاجه وهو اصلا كده ناسيه. يتوهم بعد كده يجي له صداع بقى، يعني يجي له صداع نفسي اللي احنا بنقول عليه بالظبط كده. فحساسيه الانف احد الاسباب المهمه يعني لحدوث الصداع. التهابات الانف والجيوب الانفيه المزمنه والحاده، لطشات البرد اللي بتاخد من الناس، الارضيه الانف، الانف والجيوب الانفيه هي السقف بتاع البق، والسنان بتبقى ليها دور معاه. ممكن يشتكي المريض مع الصداع بوجع في اسنانه. ده اما طبعا لما يقول لي كده المريض، يا اما انا هشك في حاجه في اسنانه، او ممكن سنانه تبقى برده كويسه وما استبعدش وجود حاجه في الجيوب الانفيه. لازم اشوف بقى الدنيا، خصوصا ارضيه الجيوب الوجنيه اللي هي اللي فيها الارضيه دي السنان. تمام. او يعني سنتين موجودين في الارضيه دي، لازم ابحث الامر بتاعهم كويس جدا. دي اسباب الانف والأذن. التهابات الاذن الوسطى، التهابات الاذن الخارجيه، التهابات الحاده منها او المزمنه، ليها طبعا دور مهم جدا في ان المريض يشتكي من الام موضعيه في الودن زائد صداع. يعني هو برضو شكوته بالنسبه للانف واذن تقدر توجهني. يعني مثلا عندي صداع مع انسداد انف، عندي صداع مع رشح، عندي صداع مع حاجه عايزه ابلعها من ورا وحلقي محشرج وفيه مخاط وكده، بتوجهني او بتخليني افكر في حاجات معينه. وطبعا بعد الفحص بيؤكد اللي قاله في شكوته او ما يؤكدش يعني. دي للاسباب الانفيه. اسباب طبعا في المخ زي ما قلنا، لا قدر الله الاورام بتاعت المخ، التهاب الاغشيه اللي حوالين المخ، التهابات انسجه المخ نفسها، كل الحاجات دي بتعمل صداع طبعا. اسباب في القصر في الرم في العيون. يمكن دي من اول الاسباب اللي بنلجا ليها. ادم في صداع يبقى نضاره، او يعني في قصر قد يكون العلاج طبعا نضاره وتحل له مشكله الصداع نهائيا يعني. والتهابات برضو الاغشيه بتاعت العين برضو ممكن تعمل صداع. الجلوكوما، زياده ارتفاع ضغط العين، برضو ممكن يعمل صداع بمنتهى البساطه. فهو احنا بنوجه الفحص بتاعنا حسب المريض ما بيقول، وايه الحاجه اللي هي بتعباه اكتر او تعباه ومصاحبه للصداع،
ونقدر من خلال الفحص والفحوص اللي بنعملها نقدر نعرف هو دنيته ماشيه ازاي والصداع سببه ايه. اكيد. دكتور جرجس، نصيحه ختاميه لكل الساده المشاهدين بخصوص مشكله الشخير وبخصوص مشكله الصداع واهميه زياره طبيب انف والاذن والحنجره في المشكلتين، لان المشكلتين متعلقين بالمجال ده ومتعلقين يعني اسباب كتير جدا من المشاكل دي متعلقه بالانف والاذن والحنجره. تمام. بالنسبه للشخير، في ناس كتير قوي معتقده ان الشخير ده مش حاجه، يعني حاجه كده يعني صوته وخلاص. لا، الشخير ده مشكله في مراحل من مراحله. قد يحصل انسداد في ممر الهواء، يعني على اللونج تيرم بقى هو شكوى ومهملها وممكن بعض الناس اللي بتيجي عشان الشخير تقول انا ساعات اتخنق واقوم القف نفسي بالليل وارجع انام تاني، ويخش في دايره يعني حاجه بيريودك كده او حاجه سايكليك، كل شويه يجي له النوبات دي. النوع ده خطر جدا، ده حاجه قد تؤدي الى الوفاه المفاجئه. فلازم يبحث مريض الشخير ده. الموضوع مش صوت بس، مش مضايق اللي جنبه وهو مش همه فخلاص، او اللي جنبه محتمله وخلاص. لا، هو مش بس كده، والخوف منه دخول في مرحله تانية من انسداد ممرات الهوائيه اثناء النوم. فيقوم يلقف، هو طبعا مش متبنج، هو هيصحى يلقف نفسه. والفكره لما بينهار خالص النسيج ده، نسيج البلعوم الفمي، يقفل ممر الهواء نهائيا، فيقوم المريض يصحى يحصل له زياده في نسبه ثاني اكسيد الكربون في الدم، فيعمل له تنبيه لمراكز التنفس اللي موجوده في المخ، فيصحى يتنفس، ياخد نفسه، الكربون دايوكسيد ينزل، او ياخد اكسجين ويطلع الكربون بالظبط كده، والامور تستقر شويه، فيخش في ديب سليب تاني. وبعدين تقفل الممر، دخل العضلات بتاعه المنطقه دي والممر ده حصل له كولابس تاني بيريودك، يعني حاجه سايكلي بشكل ريجولار كده طول فتره نومه. لا، لازم يبحث الامر مع دكتوره ويشوف اذا كان تقرر عمليه لتوسيع ممر الهواء يعمل العمليه، او اذا محتاج خسسان ياخد الموضوع جد ولازم يخس. طبعا ده بيتعمل لهم فحص لكل اجهزه جسمه اثناء النوم في مراكز اسمها مراكز النوم، وبنعمل فيها الفحوص دي. بننيم المريض 12 ساعه وبنقيس له حاجات مختلفه، نشوف ضغطه، التغيرات بتحصل في الجسم. النوم بقى اللي بيحصل لك بقى في تغيرات فظيعه بتحصل، عشان كده بقول قد يسبب الوفاه المفاجئه. ففي تغيرات بتحصل اثناء، بنعمل له رسم قلب اثناء النوم، بتقاس ضغطه اثناء النوم وبنشوفه بعد كده. بنشوف قياس ممر الهواء ده، ايه الانسدادات فيه ايه، بحركه العين، حركه عضلاته، حركات النفس نفسها. فكل ده بيتعمل له في مركز النوم، وعلى ضوء الكلام ده بنقول له انت هتعمل عمليه وحتما ديك عمليه، ما ينفعش تعيش من غير العمليه. اكيد دي كانت معلومات مهمه جدا عن اشهر مشكلتين عندنا في كل بيت. النهارده اتكلمنا عنها بالتفصيل وعن الاسباب اللي ممكن تؤدي ليها وعن طرق العلاج الخاصه بيها. شكر خاص طبعا لضيفي اللي شرفني النهارده في قناه صحتي الاستاذ الدكتور جرجس وهبه، استشاري الانف والاذن والحنجره. شكرا ليك كده. العفو. شكرا. اعزائي المشاهدين، وبكده بتكون خلصت حلقتنا النهارده. يا رب تكونوا استمتعتم معنا، والى اللقاء.